العصافير 25/11/2012، قصف بالقنابل العنقودية. الله أكبر. دير العصافير 25/11/2012. هون مصور هلا مثل هاي. ليش مثل هاي بس ما طالعين بقلب الصاروخ لسه. فاجر واحد بس. اعملوا مسحة، اعملوا مسحة.